اخويا فخر الدين، السي فخر الدين، واحد الماتش شفتيه؟ دابا راه تفرجت فيه تاع فولسبورغ والبارسا. تاع الدريات، ال finale. ديال الدريات، ديال الدريات. تفرجتي لي اخويا فخر الدين شي شويه؟ بقاو فيا الالمانيات صراحه. مشى فخر الدين، راه هذاك المدرب هذاك ستيفان ليش شكون كان حدايا اخويا فخر الدين، جيت الله يهديك كاع تيخربق اخويا فخر الدين. دابا الدفاع عنده هو هذا، جا حتى الهجوم اخويا فخر الدين اش دار؟ هذيك بوب لعبه centre، هو يرد اليسر، هو يدخل واحد جون ستيدر، واحد الايسلنديه ما عنديش معاها اخو فخر الدين، طميميعه وطميميعه اخو فخر الدين. طميميعه قال لك. شي كواري تتبغي خصها تعصيهم وهي تتبدا بتكلو بتير هذيك. انا نقول كنت مدرب ما ندخلهاش اخويا فخر الدين، بغيت ندخل نعم سيدي برام بتوصل الدقيقة 70 عاد بين ندخل بريمر. واحد الاستاذة شبعانه كره تدير 7 في فولسبورغ. والبيت الثاني اخويا فخر الدين شتيه كي جا؟ ولكن لا. هذيك هي الطريقة باش خصهم يلعبوا، حيت هذيك باجور هي اللي تنطرات الكره للبوب، هي حتى البيوت اللي تسجلوا عليهم، surtout ذاك الثالث كاع. الثالث. دابا هذيك هيرنيش باش تضرب الكره، هي تلقى قدامها ويليامز، ضربات فيها الكره، هي ترجع لهذيك اللعابه البارسا، هي تضرب البيت الثالث اخويا فخر الدين. اما واحد اللعابه تتلعب في الوسط اخويا فخر الدين تدير 14، واحد رور، هذيك خصها تخرج في la mi-temps الاولى، ما باقيش ترجع. كمال كمال. نعم اخويا. هاد فولسبورغ شحال من لعابه فيها في l'équipe nationale اللي غيلعبوا ضدنا؟ 10. واه كاينه هيرنينس. 10 اللي كاينه كاينين. راوش. تبارك الله. كاينه ستيفيناوت، كاينه اوبيردوف، كاينه بوب، هادو كاع. كان جالس معاهم. كاينين 10 هي اللي اختارتهم مارتينا فوس. ايوا هادوك اللي في الهجوم هما اللي برانيين عند باسور، هذيك بولنديه وهاد جون ستودر هادي ايسلانديه. oui، واللي غيكونوا غايبين je pense غير ثلاثه من بايرن ميونخ، كاينه غويلي غوين وكاينه ليندا دالمان. ياك؟ ولينا زيلمان هي كاينه، اجا زيمان، كاينه لينا زيلمان وكاينه زيمان. لا، هذه دالمان. كنتي في الباير هادي زيمان فولزبورغ. Exact. تحياتي با كمال. الله يحفظك. وصل لنا الوقت اخويا، راه دخلات لاله كوثر.